سلام بنات، ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. بعد ما شفنا الجزء الاول ديال القفطان، دابا غادي نديروا الكماله البنات. فاول حاجة غادي نبداو بها هي الكمام. فكيف ما شفتوا انا مخليه واحد 9 سنتيم زايدة على الطول ديال الكم ديال السيدة، باش غادي ندير ليها ال finition باش ما تبانش ليها الخياطة وتبان بلي القفطان ديالها مخيط بالماكينه. فكيف ما شفتوا معايا فالطول تقريبا عندي 54، خليت 9 سنتيم ولا 8 زايدة، وغادي تجي السفيفه تقريبا فوق داك الخط، لان داك الخط انا دايرة هو الطول ديال السيدة. ضروري البنات من ال réglage ديال الماكينة، وضروري انكم زعما تكونوا مبدلين ليبره اللي كنتو خدمتوا بالماكينة وشي حاجة باش تكون الخدمة مزيانه. اول حاجة هي غادي نمشي المفتل في الماكينة، وغادي نمشي فوق داك الخط الزرق اللي درت، يعني ال traçage اللي دايرة انا الطول ديال السيدة بالمفتل. الا كنتو ما بغيتوش ديروا داك الثوب زايد راه ماشي مشكل، ممكن تخدموا لكم ديالكم ديال القفطان عادي. فانا يا السيدة بغات تجي ديك القلبه عندها في الكم باش ما تبانش الخدمة ديال الماكينة. خدمنا لكم الاول وغادي نخدموا لكم الثاني بالمفتل، وغادي ندوزو الطرسان. فالبنات راه ضروري من ال réglage ديال الماكينة، ضروري باش الخدمة تجي زوينة. صافي هنايا البنات ندوزو الطرسان الاول باش غادي ندوزو السفيفه. اللي ما شافتش الفيديو ديال القفطان دخل ال profil راه غادي تلقاه الفيديو اللي قبل من هذا. فما تنساونيش البنات من les j'aime و les commentaires ديالكم، راه التشجيعات ديالكم هي تخليني انني نبقى نحط لكم دائما وكنستافدوا من بعضياتنا طبعا. صافي هنايا غادي ندوز الطرسان في جنب ديال المفتل، وغادي ندوزو السفيفه. فكيف ما قلت لكم البنات هنايا الملاقيه عندي ديال القفطان راه غادي نلاقيو القفطان على 3 ديال الطراسن، زعما كاينه كيجي المفتل والطرسان لهنا والطرسان لهنا وثلاثة. انا راني كندير الجميع على جوج، راني حاطه جلابه ديال الجميع على جوج، ملي كيجيش الطرسان في الكمام. فالجميع على 3 هو هذا اللي غادي ندير معكم في هذا القفطان، والجميع على جوج راني شاركته معكم في واحد جلابه بيضاء مخدومة بال rose. صافي هنايا غادي ندوزنا الطرسان في الكمايم بجوج. دابا غادي ناخذ السفيفه. فبالنسبه للبنات السفيفه راه 7 متر، الا كانت السيدة قصيرة راه غادي تكفاك، كانت طويلة ديري 8 متر بالفتاحي. علاش كندوي انا القفطان راه فيه الفتاحي. صافي هنايا غادي ناخذ السفيفه غادي ندوزوها بجنب الطرسان كيف ما دوزنا السفيفه في الهوابط، يعني راه ضروري تكون طالعه واحد الميليم على الطرسان، ملي كتضربها ليبره راه كتنزل كتجي صامته وكتجي في الجنب ديال الطرسان نيشان، ما كتجيش لا هاربه عليه لا حتى حاجة، يعني راه كتجي لاصقه. راكم شفتوا الخدمة في الجزء الاول، ما كاينلاش نعاود نوريكم كيفاش. اللي ما شافش الفيديو ديال الخدمة ديال الهوابط ديال القفطان دخل الفيديو اللي قبل من هذا غادي تلقاه. صافي غنخدمنا لكم الاول، غادي نخدموا لكم الثاني حتى هو. فانا راه نتوما كيف ما شفتوا ملي كنخدم دقه واحدة كيبقاو لاصقين الكمام بجوج مع بعضياتهم. صافي كندوز الخدمة ليهم بجوج باش ما نبقى نقلب على كل واحد بوحديتو، راه طاح لي هنا تلف لي هنا. كتعرف حنا الخياطة ملي كنبقاو نخدموا صافي كنساو، خاصنا نساليو الخدمة، كتبقى تلف لينا الحاجة وهي راهي قدامنا. قولوا لي البنات واش كلكم بحالي ولا غير انا بوحدي اللي فيا هاد القاعدة. صافي هنايا وصلت للاخر ديالكم، غادي ضروري ديروا l'arrêtement للسفيفه من الجهات بجوج، من الجهة ديالكم ومن الجهة اللي غادي تقطعوا باش ما تضيعش لكم السفيفه وتحل لكم. يعني نتوما راه عارفين السفيفه راه دغيا كيتحل ليها الحرير وكتخسر، باش ما تضيعوش فيها وصدق ال métrage اللي درتو ما كافيكمش. صافي غادي ندوز الخياطة الثانية في الكم باش غادي ندوزو جوج ديال الطريسنات في جنب ديال السفيفه. صافي البنات نتمنى الشرح يكون واضح، اللي ما فهمتش شي حاجة تخلي لي التساؤل ديالها في les commentaires وانا غادي نجاوبها. صافي هنايا مشيت الطرسان في الماكينة، غادي ندوز الطرسان الاول في جنب السفيفه، وغادي ندوز الطرسان عاوتاني الثاني في جنب الطرسان الاول. صافي البنات، هنا دوزنا الطريصنات بجوج بهم الكم ديالنا. هنا غادي نقسموا الكم ديالنا. هانتوما البنات، هنا راه ديك 9 سنتيم ولا 8 سنتيم راه غادي تتنى، وغادي مول finition هو اللي غادي يفينيها، وغادي يدوز تما كاينه الدرس ديال العوينات، وغادي يجي ما شاء الله ال finition في هذا القفطان زوينه. دابا نوريه لكم شي فيديو قصير في شورت ان شاء الله. ملي يكمل راه ديتو للمول finition fini. انا البنات راه ما كنديرش كلشي بوحدي، انا هاد الساعة كنفصل وكنخيط، الا درت شي حاجة اخرى غادي نتسطى. صافي هنا غادي ندير l'arrêtement لديك السفيفه باش نقطع الكمام بجوج نفرقهم باش غادي نكملوا الخياطة ديالنا. الا البنات الا كنتو جيتو ديروا كلشي انك تفصلي وتخيطي وتصفي راه ما تقدري ديري والو. عاد تبارك الله حنا العيالات عندنا وليداتنا في الدار وكنخدموا في الدار وفي الزنقه، يعني راه الله يحسن لينا العوان. صافي هنا غادي ناخذوا البنات الكم ديالنا من جهة التركيز، غادي نشوف النص ديالو فين جات. هنا البنات باش غادي تعرفوا الجميع على 3 شنو هو. هنا دابا غادي نبداو نفهموا شنو هو الجميع على 3. غادي نخيط الكم ديالي مع القفطان. هنا غادي نحيد من جهة الكتف داك الطرسان اللي زايد. فحنايا البنات ملي كنا كنديروا الجميع على جوج راه كنا كندوزو المفتل والطرسان هو الاول، عاد كنلصقوا الكمام. لا، في الجميع على 3 غادي نلصقوا الكم ديالنا مع القفطان، عاد غادي ندوزو عليه المفتل والطراسن. هذا هو الجميع على 3. حيت انا عندي البنات page تيك توك كنت كنحط فيها les vidéos بحال هكا، قلت لا علاش لا ما نديرش page يوتيوب ونستافدوا كاملين. صافي هنايا البنات نخيطوا التركيز ديالنا. هنا البنات دوك الخيوطه اللي كنحيد راه ديال l'essayage. دائما انا كنوصيكم ملي تفصلوا شي قفطان ولا شي جلابه لشي cliente ولا لراسك نتيا نيت، ضروري ديري l'essayage. الا ما درتيش l'essayage وجاتك واسعة راكي غادي تعاودي الخدمة من الاول. الا كنتي خدمتي غادي تقطعي وغادي تعاودي تخدمي. اللهم t'éviter فاش غادي t'éviter في l'essayage، ديري الغرزه رقم 5 في الماكينة وطرقي البياسه ديالك كاملة وقيسيها وشوفيها كيفاش جاتك، ونقصي اللي بغيتي تنقصي، وقدي الطول ديال الكمام، قدي الجناب، بغيتي تزيدي évaser ها زيدي évaser ها. احسن حل هو انك ديري l'essayage قبل ما تخدمي البياسه، ما تعكزوش البنات على l'essayage. صافي البنات هنا غادي نخيط حتى لكم الثاني. ها نتوما البنات انا كنقول لكم راه كنا كندوزو في الجميع على جوج الطرسان المفتل على التركيز، عاد كنلصق لكم، ولكن دابا غادي نلصق لكم عاد غادي ندوزو عليه المفتل والطرسان. صافي دابا غادي نلصق لكم الثاني حتى هو باش غادي نجيو نجمعوا البياسه ديالنا. صافي البنات هنا بعد ما لصقت سميتهم الكمام بجوج، غادي نمشي المفتل ديالي في الماكينة. هنا راه عندي المكم هذا جهة ديال التركيز، كنحلو داك الثوب بحال هكا كيف ما شفتوا في الفيديو راه هو واضح، وغادي ندوز المفتل ديالي في الوسط ديال الخياطة ديال التركيز ديالي. هذا راه البلاصة ديالكم منين لصقت لكم، انا كنخدم وانا كنحل. عندك البنات تخدموا وداك الثوب من التحت متني لجهة اليسار ولا متنيين بجوج لجهة اليمين، راه غادي تجيكم الخياطة معربزه. ها نتوما شوفوا انا كنحل بيدي وكندوز الخياطة، انا كنحل بيدي وكندوز الخياطة. هادشي علاش البنات الجميع على 3 كيكون صعيب شي شوية وكتكون فيه الخدمة. يعني ملي تبغي ديري الجميع على 3 وتقول لك ال cliente شوفي انا راه بغيت طراسن والخدمة تجيني حتى الكمام، طلبي الثمن في البياسه، بالخصوص ملي كتكون finition بحال هاد ال finition اللي درت انايا في هاد القفطان هذا. طلبي الثمن، طلبوا الثمن البنات، ما فيها حتى شي عيب انك الا كنتي كتصرعي الخياطة ديالك وكانت الخدمة ديالك مفينيه، فراه احسن حاجة هو انك تطلبي الثمن، والسيدة الا شافت البياسه غادي تعجبها وغادي تولي ترجع ضروري عندك ان شاء الله تولي تخيط. صافي هنا البنات انا كنخدم وانا كنحل الثوب من التحت، وبالخصوص البنات الا كنتو كتخدموا بالطرسان رقيق، خدموا البنات بالطرسان رقيق وتعلموا الطرسان رقيق، راه كيجي الخدمة به غزاله، ماشي بحال الطرسان مفتول على 3 ديال الشعرات، راه كيجي كي الخبزة البنات والله الا كيجي غليظ. الخدمة رقيقه راه كتبان زوينة وكتبان باللي راكي رقيقيه في الخدمة كيف ما كنقولوا حنا المغاربة. صافي هنايا راني دوزت المفتل لكم الاول فوسط ديك فوسط الخياطة زعما. دابا غادي ندوزو الطرسان البنات الجنب المفتل. غادي ندوزو الطرسان الاول من الجهة ديال اليمين، وغادي ندور عاوتاني البياسه ديالي ندور ليها الطرسان من الجهة ديال اليسار. هانتوما انا كنخدم وانا كنحل باش ما يهربش ليا داك الثوب اللي ديال الخياطة، داك السنتيم ديال الخياطة يجيني لشي جهة وغادي تجيني الخدمة، يجيني الكتف بحال مديكالي. راه كيجي الكتف كيبان من الحطه ملي كتكون لابسه السيدة، راه كيجي باين بحال مديكالي. هانتوما البنات انا راه كنخيط معكم وكنعطيكم النصائح، داكشي علاش كندير المونتاج الفيديو، ما كنبغيش نخلي الصوت ديال الماكينة باش ما يبرزطكمش. كندير بحال هكايا، كنحيد الصوت وكنحيد اللي خاصو يتحيد وكنخلي اللي خاصو يتخلى باش ما يجيش الفيديو طويل، نتوما تستافدوا معايا. صافي هنايا البنات غادي نكمل الخياطة ديال الطرسان، وغير بشوية عليكم البنات، ما تزربوش. الا كنتي مبتدئة ما تزربيش، وراه كاملين كنغلطوا. الا بانت لك شي حاجة ماشي هي هذيك فتقيها. شي راه انا وكنفتق البنات، والله القسم الا كنفتق، ما كتعجبنيش البياسه. بعد خطرات كنهبط الهبابط كاملين وكتبان ليا شي حاجة ماشي هي هذيك، والله القسم البنات الا كنحلها. ما كيبقاش فيا الحال انني نضيع انا في السلعة، ولكن يبقى فيا الحال الا جات مولات البياسه وما عجبتهاش البياسه وغتمشي وانا عارفاها ما غاديش ترجع عندي. صافي هنا البنات دوزنا الطرسان الاول من الجهة ديال اليمين، في نفس التركيز نيت البنات غادي ندوزو الطرسان الثاني من الجهة الاخرى، يعني المفتل غادي يبقى لينا في الوسط، الطرسان غادي يجينا من هذه الجهة والطرسان غادي يجينا من الجهة الاخرى. ال finition البنات هي كلشي. شفتوا البنات الخدمة كي كتبان في الجميع على ثلاثة كتبان زوينة الصراحة، كتجي داك المفتل في الوسط والطريسنات هكايا من الجناب كيجيو زوينين. صافي غادي نكمل الكم ديالي كامل بحال اللي درت النوب الاولى، وغادي نخدم الكم الاخر حتى هو بنفس الطريقة، بنفس الطريقة البنات. صافي غادي نقطع الطرسان ديالي. صافي غادي نخدمو الجهة الاخرى حتى هي، هذا المفتل، وغادي نخدم الطرسان من هنا والطرسان من هنا. صافي البنات هنا بعد ما غادي نكملوا التركيز ديالنا الثاني من الطرافين، شنو غادي نخدموا؟ ما غاديش نسدوا الجناب بلاتي حتى نخدموا جهة واحدة من الفتاحين ديال كل جهة. غادي نخدم الجهة الاولى ندوز فيها المفتل، الجهة ديال اليمين جهة غادي ندوز فيها مفتل، والجهة ديال اليسار الجهة حتى هي غادي ندوز فيها مفتل، حيت دابا عندنا القفطان بالفتاحي. هذه الجهة الاولى غادي ندوز بها فيها مفتل على الظهر ديال الثوبه البنات، لانه ملي غادي نبغي نخدم غادي تقلب لينا الخدمة. هذا راه الظهر وهذا هو الوجه. الفتحة راه حنا كنكونوا معلمينها في الفصاله طبعا، البلاصة ديال الفتحة فين كاينه. صافي كنوصل حتى لجهة الفتحة وكنكرونطي. غادي ناخذ الجهة الاخرى حتى هي اللي تجيني فيها الفتحة، حتى هي غادي ندوز فيها على الظهر المفتل. المفتل البنات بوحديتو، ما ديروش الطرسان، لانه الطرسان ملي غادي نبغيو نسدو الجناب راه غادي يهبط لينا الطرسان في الخدمة. نتوما غادي تفهموا شنو تنقول. صافي هنا غادي نطلعوا جهة الكمام، غادي نفينيو السفيفه ديالنا، غادي ندير ليها l'arrêtement على الحد ديال الثوب ديال الكم بحال هكا، وغادي نقطعها باش يبقى بحال تبقى لينا لاصقه غير على الثوب. l'arrêtement من الجهات بجوج. صافي بحال هكا راه الشرح واضح في الفيديو. اللي ما فهمتش شي حاجة تخلي لي التساؤل ديالها في les commentaires، انا راه غادي نجاوبها ان شاء الله. ملي نشوف ال commentaire ديالها. وما تنساونيش نتوما ب les j'aime ديالكم، ولا كنتي اول مرة تشوف la chaîne ديالي خلي واحد abonné. صافي هنايا البنات غادي ناخذ ديك السفه، غادي ندير طرف على طرف، خاصهم يجيو ملاقيين الوجه على الوجه قد بحال بحال، تجي بحال دايرة صمطه وحده ديال السفيفه، باش ما يجيناش العيب. الا كان décalage راه غادي يجينا الكم décalé. وغادي نخيط غير ديك السفيفه بوحديتها، ندير ليها l'arrêtement باش تلصق ليا، باش عاد غادي نهبط بالخياطه حتى الجلايل لتحت ديالكم. هانتوما البنات ها هي ملي تخيطات راه جاو مع بعضياتهم، داكشي علاش كنعلمهم كنخيطهم بوحديتهم هما الاولين. صافي دابا غادي نشد لكم ديالي من فم لكم، وغادي نمشي بالخياطه حتى الجلايل من التحت. غادي نقاد التركيز ديالي حتى هو، خاص يجي التركيز على التركيز بحال هكايا. صافي وغادي نهبط بالخياطه ديالي حتى لجهة الفتاحي وغادي نحبس. صافي البنات غادي نهبط بالخياطه حتى لجهة الفتاحي وغادي نحبس. علاش؟ باش لان الخياطة حد الفتحة، يعني الفتحة راه كنا دوزنا في جهة وحده، غير المفتل، جهة وحده اللي دوزنا فيها المفتل غير لحد راس الفتحة. الجهة الثانية اللي غادي تجي ملاصقه معاها راه ما غاديش يكون فيها المفتل، لانه عاد غادي يدوز دابا ملي غادي نبغيو هذا ملي غادي نلاقيو ال pièce. هانتوما غادي تفهموني دابا شنو كنقول. صافي هنايا البنات شي لحد الفتحة وكنحبس. دابا شنو غادي ندير؟ غادي ندوز المفتل من الظهر ديال الثوب. هانتوما تفهموني من جهة الفتحة. هنا بعدا كنا غادي نصاوبوا الجهة الاخرى حتى هي كيف ما صاوبنا الجهة الاولى، عاد ندوزو للمونتاج ديال البياسه فين غادي يدوز لنا المفتل والطرسان. صافي البنات هنا طرقنا البياسه كاملة من الجناب. غادي ناخذ الجنب ديال الفتحة، غادي نبداو من الجلايل من التحت، غادي نمشي فيه، امشي طرسان، امشي المفتل في الماكينة باش غادي نبدا الخياطة ديالي من جهة الفتحة من التحت يعني، ولكن غادي نمشي الخياطة وعلى الظهر ديال الثوب المفتل غادي يدوز ماشي على الوجه. هذا البنات راه الظهر، غير ركزوا معايا وغادي تفهموني شنو كنقول. شتي هنا راه الفتحة، راه هو المفتل الاول فين دايز من الجهة الاخرى، وهنا عندي المفتل الثاني هو اللي كندوز دابا. صافي غادي نوصل لجهة الفتحة فين محلولة، وغادي نقلب البياسه ديالي على الوجه ديالها باش غادي ندوز المفتل بحال اللي دوزنا في الكم. غادي نحل داك الثوب اللي لتحت وغادي نقلب البياسه ديالي على الوجه ديالها وغادي نمشي بالمفتل. انا كنخدم وانا كنحل داك الثوب، انا كنخدم وانا كنحل الثوب ديال الخياطة ديال تحت داك السنتيم. ها هي البنات الا جاكم décalage في داك الثوب راه كيبان القفطان عوج، وكيجي داك الشيء داك المفتل والطرسان كيجي بحال موج من الجناب ديال السيدة، ما كتجيش البياسه مطلوقه بياسه وحده. صافي ها نتوما البنات انا كنخدم وانا كنحل، انا كنخدم وانا كنحل. هادشي علاش البنات الجميع على ثلاثة كيجي الاكثرية كيجيهم صعيب، ما كيبغيوهش. بحال هكا البنات انا كنجمع، انا كندوز المفتل كنخيطو وانا كنحل. راه غادي نمشيو بحال هكايا حتى للجهة ديال فم الكم. فاس الجهة الصعيبه اللي بزاف كاع هي الجهة ديال الكم، يعني الكم كتشوفوا بلي الدورة ديالو كتكون صغيرة، وباش تدخليه في الماكينة خاصك اتساع الخاطر، وهذا ما كان. ها نتوما غادي تشوفوا معايا كيفاش غادا في الماكينة انايا معاه. هنا راه وصلت للجهة ديال التركيز كيف ما كتشوفوا معايا، راه ما غادي نقطع لا مفتل لا والو. صافي غادي نكمل، انا ندخل البياسه ديالي كاملة في الماكينة كيف ما كتشوفوا. شوفوا البنات خاصكم تبقاو غاديين كتخدموا وكتحلوا كتخدموا وكتحلوا. هادشي علاش هنا الجميع ديال ثلاثة الاكثرية كيجيه صعيب وكيبغي يدير الجميع ديال جوج وكيخرج من باب واسع. شتيو البنات صافي هنا غادي نوصل لجهة الفم ديالكم وغادي نقطع المفتل ديالي، لانه المفتل ما كيرجعش، ولكن ملي غادي نخدموا الطرسان الا ما غاديش نقطعوه، غادي ندورو وغادي نوليو نهبطوا لجهة الجلايل لتحت باش يدوز لينا الطرسان على الفتحة الثانية اللي دوزنا فيها النوب الاولى. المفتل. صافي غادي نخرج البياسه ديالي بحال هكا من بعد ما قطعت المفتل. دابا غادي ندوز ليها الطرسان، غناخذ الطرسان ديالنا. فكيف ما قلت لكم في الاول راه جوج جعبات فتلتهم طرسان وجعبه ونص فتلتها مفتل. الجعبه الاولى راها سالات ديال الطرسان، دابا هذه الجعبه الثانية. صافي هنايا مشيت الطرسان في الماكينة، غادي نبدا من جهة الفتحة من التحت، غادي ندوز الطرسان ديالي. ها نتوما ديك القلبه ديال داك السنتيم الخياطة اللي دوزنا عليه المفتل من الظهر، داك السنتيم راه كيتخبى تحت السفيفه، والقفطان ديالنا كيجي مفيني ما فيهش الخدمة، ما فيهش زعما كاينه ديك الثنية ديال الثوب من جهة الظهر. صافي غادي نطلع مع البياسه ديالي بحال هكا. نتمنى الشرح ديالي يكون واضح البنات، وكنعاود نقولها لكم اللي ما فهمت شي حاجة تخلي لي التساؤل ديالها في les commentaires. واخا الفيديو راه جا طويل شي شوية ولكن ما بغيتش نقسمه. اللهم طويل وفيه الاستفادة. الا جاكم الفيديو طويل قولوا لي المرة الجاية نقسموه على جوج. هنا البنات راه كانت الشتا خيط من السما تبارك الله، ربي رحمنا بالشتيوه ديالو، وكنخاف البياسه تكرفس لي في الارض حيت كتعرف الناس كيدخلوا عندي وداك الشيء، فما يمكنش هذا. راكم فهمتوني شنو بغيت نقول. صافي هنا راني كنخدم وكنحل البنات، راه ضروري داك السنتيم يتحل ضروري. غادي نمشي عاوتاني حتى الفم ديالكم كيف ما درنا في المفتل، وغادي ندورو. هاد المرة ما غاديش نقطعوا الطرسان، غادي ندوروا البياسه ديالنا وغادي نرجعوا. صافي هنايا وصلت لجهة التركيز. هاد البلاصة البنات هي اللي مهمة، خاصكم ما تتعصبوش مع البياسه وما تتعصبوش مع الكم اللي تبغيو تدخلوه في الماكينة باش دوزوا ليه الطرسان ولا المفتل. كنخدموا غا بشوية والخاطر هو كلشي. انا كنخدم وانا كنعطي الماكينة باش ما تشدش ليا الثوب من ديال شي جهة، كنتاكد باللي راه شاده ليا غير البلاصة اللي خاصها تشد. صافي هنايا وصلت جهة السفيفه، ملي غادي نوصل للفم ديالكم غادي نخلي الطرسان شاده ليا الماكينة وغادي ندور البياسه ديالي. ها نتوما كيف ما كتشوفوا غادي ندورها عندي باش غادي نرجع من الجهة الاخرى. هنا كاينه واحد العقيدة في الطرسان انا غادي نحلها، خاصني ندور بعدا كاينه البياسه ديالي عاد نشوف شنو عندي باش ما تخرجش ليا البياسه من الماكينة. ما تخرجوش البنات البياسه من الماكينة ملي توصلوا لهاد الجهة هادي، حيت راه غادي تحصلوا باش تبغيو تردوها. صافي غادي نمشي معاها عاوتاني هكايا من الجهة الاخرى، كندوزو دابا الطرسان من جهة المفتل من الجهة الاخرى، وغادي نهبط بالبياسه ديالي حتى الجلايل لتحت. نتمنى تكونوا فهمتوني يا البنات. هنا راه ما صورتش معكم الجهة الاخرى ديال الجنب الاخر، زعما كاينه جنب واحد البنات راه فيه الشرح واضح ووافي. نمشيو مع عاوتاني حتى الجلايل لتحت باش غادي نصاوبوا الفتاحي. غادي نصاوب انا الجنب الاخر وديك الساعات غادي نصاوبوا الفتاحي. صافي هنا البنات وصلت جهة الفتحة، ها نتوما شفتوا الفتحة، ها الفتحة كيفاش حتى هي كنهبطوا معاها، يعني راه كنا دوزنا فيها غير مفتل ما دوزناش طرسان، مفتل بوحديتو اللي كيدوز باش غادي ندوزو السفيفه دابا في الفتحة. وها القفطان ديالنا خاصو يمشي يركبوا له العقاد ويتدرس ويتفينا. شفتوا تبارك الله الخدمة كيفاش جات، شفتوا ها الخدمة حتى هي في الكمايم. شفتوا السفيفه كي جاية الطرف ديال السفيفه قدام اختو. هنا البنات داك ال décalage، الا كان ال décalage في الكم راه ما غاديش يجينا داك ال finition ديالكم بحال هكا، ديك 9 سنتيم ما غاديش تجينا مراجله. يعني ما غاديش يجي الدورة كاملة دايره. شفتوها البنات ما شاء الله طلعت الخدمة زوينة في هذا البروكار. صافي البنات انا غادي نخدم الجهة الاخرى باش غادي نخدموا الفتاحي. هنا البنات غادي نخدموا الفتحة ديال القفطان. صافي غادي نركبوا السفيفه كيف ما ركبناها في الهوابط، وغادي نديروا المثلث في التقنيته الفوق، وغادي ندوزو الطراسن. ما تنساونيش البنات من les j'aime و les commentaires ديالكم، ولا كنتي اول مرة تشوفي la chaîne ديالي خلي abonner، خلي متابعه وفعلي الجرس، ضروري ما تفعلي الجرس باش يوصلكم دائما الجديد ديالي. صافي هنايا البنات بديت بالسفيفه، غادي نوصلوا السفيفه حتى لجهة الفتحة، وغادي نديروا داك المثلث. هانتوما تشوفوا التثليثه ديال المثلث ديال السفيفه ديال الفتحة، وصافي وغادي نهبطوا. صافي البنات بحال هكايا نتوما كتشوفوا، نتمنى الشرح يكون واضح. ما تنساونيش البنات ملي j'aime les commentaires. انا قطعت واحد الطريف ديال الثوب حتى هاد البروكار البنات شي شوية كيتنسل، بنت ليا ال qualité ديالو ماشي زوينة 100%، mais الحمد لله طلع فيه قفيطين زوين. صافي هنايا وصلت لجهة الفتحة من الفوق، غادي ندوز غادي نتني السفيفه كيف ما شفتوا، وغادي نقادها باش يجيني المثلث مقاد بحال هكا كيف ما كتشوفوا في الفيديو. اللي ما فهمت شي حاجة تخلي لي التساؤل ديالها في les commentaires. صافي وغادي نكمل الخياطة. صافي هنايا درتها البنات، وغادي نهبط عاوتاني بالخياطه حتى الجلايل لتحت، وغادي نديروا الخياطة الثانية ديال السفيفه باش غادي ندوزو الطريصنات. صافي البنات هنا دوزنا الخياطة الثانية ديال السفيفه. دابا غادي نمشي الطرسان في الماكينة باش غادي ندوزو الطراسن من الجناب. كنظن البنات الشرح هنايا واضح. ما تنساونيش البنات ملي j'aime les commentaires ديالكم، ولا كنتي اول مرة تشوفي القناة ديالي خلي واحد الاشتراك وفعلي الجرس. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الماجي. سلامه.